نتمنى اخوتي هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم اخوتي، وما تنساوش اخوتي تبارطاجيو الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اخوان. المهم بالنسبة اليوم غادي تعرفوا معايا شنو هي لا فيش دو ليكتور، شنو هي لافيتا ديال القراءة ديال لا بواط ا ميرفي. غادي نشوفوا اللي هما برينسيبال اللي خصنا نعقلوا عليهم واللي خصنا نحفظوهم، اللي هما مهمين ومهمين بزاف، كيطرحوا عليهم اسئله في الجهوي بزاف، خصنا نعرفوهم. كيكونوا عليهم 4 نقاط 5 نقاط. بالنسبه للناس اللي كتفرج وما كتابوناش، المرجو منكم تابوناو اخوتي باش تدعموني باش نزيد نحط فيديوهات. المهم بارطاجي، دير ابوني، جيم، تبع الفيديو حتى الاخر باش تفهم. عندنا في لافيش دو ليكتور دو لا بواط ا ميرفي عندنا لو تيتر دو لوفر اللي هو لا بواط ا ميرفي، يعني العنوان ديال المؤلف اللي هو لا بواط ا ميرفي. بالنسبه لا دات ديكريتور اي دات دو باريسيون، دات ديكريتور سنه الكتابه، باش كنجاوبوا عليها كنقولوا elle écrit en 1952، كنقولوا مكتوبه تكتبات في 1952 et publiée en 1954 وتنشرات في 1954. هادو خصهم يكونوا معروفين. لوتور اي لو سيكل، كاين فرق ما بين لوتور و لو ناراتور، خصكم تعرفوا شنو هو الفرق ما بين لوتور و لو ناراتور. لوتور هو الكاتب، اما لو ناراتور هو الراوي او الحاكي او السارد اللي كيكون كيحكي لينا. لوتور هو احمد الصفراوي. بالنسبه لو سيكل لو 20 سيكل 1915 2004 شنو كنعنيو بها احمد الصفراوي ني ازداد 1915 ومات في 2004، يعني فوقاش مات في 2004. لو جونغ ان جونغ لو جونغ ليتيرير رومان اوتوبيوغرافيك récit à la première personne, narrateur, personnage d'un cycle de l'auteur. يعني هو اللي كيتشارك فيهم، هو البيرسوناج برينسيبال. يعني رومان اوتوبيوغرافيك شنو كيكون فيها الكاتب والحاكي والشخصيه الرئيسيه كيكونوا بثلاثه بهم مجموعين، عاد كنقولوا رومان اوتوبيوغرافيك، عاد كنقولوا سيره ذاتيه. بالنسبه لو ناراتور هو سيدي محمد، سي ان انفون. لو ناراتور الراوي هو سيدي محمد، est un enfant طفل. parfois le narrateur adulte. point de vue ou la focalisation, la point de vue et la focalisation. point de vue interne يعني هنا الكاتب كيكون عارف اكثر من الشخصيات، كتكون عنده اكثر معرفة من الشخصيات. les temps des verbes. les temps des verbes عندنا l'imparfait et passé simple, les temps du récit ou le présent révèlent souvent la présence d'un narrateur adulte. يعني l'imparfait et passé simple كيفاش كيتعاملوا في القصة باش كيكون كيعاود لنا على القصة. اما le présent عندنا le présent de la narration, le présent de l'énonciation. عندنا الحاضر ديال الحوار وعندنا الحاضر ديال الحكي. بالنسبة للروجيستر دو لونغ عندنا لونغ كورونت. بالنسبة لو نومبر دو شابيتر، شحال زعما ديال لي شابيتر، عندنا 12 شابيتر 12 شابيتر. لي نومبر دو سيزون يعني عدد الفصول، عندنا 3 سيزون، عندنا ليفير و لو برانطون و ليتي. عندنا اج دو ناراتور يعني عمر الراوي، عمره 6 سنين. دوغي دي ريسي يعني الوقت ديال القصة، وقت القصة. بريسكو
اون اني يعني تقريبا عام. بيرسوناج برينسيبو، عندنا الشخصيات الرئيسية، عندنا سيدي محمد، سامير لالا زبيدة. سامير يعني هي لالا زبيدة. سون بير اللي هو سيدي معلم عبد السلام. لا فويونت اللي هي الشوافة ولا لا طونت كنزة، دريس العواد، راجل رحمة، ورحمته هي الشخصية رئيسية، وزينب اللي هي بنتهم هي شخصية، وفاطمة بزيوية اللي ساكنة في التخوازيام ايطاج، ولالا عيشة لونسيان فوازين يعني جارت لالا زبيدة القديمة، ولو الفقيه اللي كيكون كيقريهم في المسجد ولا ليكول كورانيك. ليفينمون بيرتورباتور يعني الحدث المهرس، الحدث الذي يكسر الهدوء، هو لا روين دو بير كي a perdu son capital dans le سوق. يعني لا روين دو بير يعني هي لا فاييت، يعني باش كيدير فاييت بين سيدي محمد ولا بين لو بير دو ناراتور كي a perdu، طاحت ليه الفلوس في السوق. لي فيغور دو ستيل عندنا لا كومباريزون، ميتافور، لي بيربول موجودين. Personnification, symbolisme et focalisation de la boîte. La boîte lui permet de s'évader du monde réel. Grâce à sa boîte, elle se sentira moins seule et moins triste. يعني بدون هاد لا بواط، بدون هاد العلبة كيكون وحيد وكيكون بالنسبة كيف ما قلت لكم كيكون وحيد وكيكون متوتر. بالنسبة عندنا les figures de style, le contenu de la boîte à merveille. Le contenu de la boîte à merveille, il y a des objets ordinaires، يعني أشياء اللي هي خيالية، هي من العالم الخيالي. بالنسبة لي تيم اللي هما المواضيع، عندنا لا فامي، لادوبسيون، لا سوليتود، ليميغراسيون، لا بوليغامي، لا سوبرستيسيون، لا سوليتود. هادو كاملين وموجودين لي تيم. lieu décrit au fréquenté، دار الشوافة يعني الأماكن اللي كاينين. دار الشوافة، لو مسيد، لو بامور، سا ميزون، لا ميزون دو لالا عيشة، لا قيصرية، لي غيول، لا مدينة، لا شامبر دو رحمة، لو سوق دي بيجوتيي، لو موزولي اللي هو الضريح، كاينين لي موزولي أضرحة. ميزون دو فويونت، دو فويون، العرافي يعني دار ديال الشواف العرافي. لا فيل دو ريسي يعني المدينة ديال القصة. فين كانت في لا فيل دو فاس، لا فيي فيل يعني المدينة القديمة. لو برينون دو بير اي سون ميتيي، الاسم ديال الأب والعمل ديالو، لو طرافاي ديالو. عبد السلام ان تيسرون يعني نساج يعني صانع نسيج. لو دينومون كلوتور اي سيتياسيون فينال. عندنا في لو دينومون عندنا لو روتور دو بير يعني العودة ديال الأب، ولا سيتياسيون فينال عندنا لو بونور، وعندنا لا ريوفيرتور دو لا بواط يعني غادي يولي يفتح لا بواط من جديد. Caractéristiques du personnage principal. عندنا la solitude, la capacité d'inventer des mondes fantastiques يعني دوك الاشياء اللي كيتميزوا بها، المميزات ديالهم اللي هما مميزات خياليه، ولا سوليتود يعني الوحده. بالنسبه les déclencheurs du récit، la nuit et le poids de la solitude يعني الوقت المحدد اللي كانت الوقت اللي كان كيكون فيه ديك الوحدانيه فوقاش كان كيكون في لا نوي بالليل. L'ordre de présentation des personnages. Ceux qui ont participé à nourrir le monde fantastique de l'enfant. شكون اللي كان كيخليه يحس بداك العالم الخيالي؟ شكون؟ بالنسبه للطفل كنزه لا فويونت عبد الله لي بيسي. علاش؟ حيت كنزه لا فويونت هي الشوافه، وعبد الله لي بيسي هو داك العطار ولا هو داك البقال اللي كان كيعاود ليه كي راكونت لي زيستوار دان روا مانيفيك، اللي كان كيعاود ليه على داك الملك. بالنسبة ceux qui font partie de son quotidien، les voisines، دريس العواد،
رحمة، زينب اي فاطمة بزوية، لي زوتر عندنا لي زونفون ولا لي بومبان ولا لي زيليف دو ليكول كورانيك، وعندنا لو فخيه اللي هو لو ميتر دو ليكول كورانيك، وعندنا لاله عيشة لونسيان فوازين. لا ديسكريبسيون سوفون ديناميك. بالنسبة للشون ليكسيكو كيف ما قلت لكم اخوتي، بالنسبة للشون ليكسيكو عندنا لا ماجي، l'impureté, le désespoir, l'horreur, le bonheur, le joie. عندنا le genre de littérature, la littérature marocaine, des expressions françaises يعني في الاستعمار الفرنسي. La relation avec Zineb, relation conflictuelle. Il a du mépris pour cette fille. Il ne l'aimait pas. هو كيكرهها، ما عندوش مع هاد الدريه هادي. المهم اخوتي، نتمنى تكونوا تبعتوا الفيديو حتى الاخر. نتمنى هادشي هادي يكون فاتكم ولو غير بواحد النسبه مئويه. المهم نتمنى تبارطاجا الفيديو كيف ما قلت لكم اخوتي. سيبورت الله يحفظكم، ابوني، لايك وشي تعليق قولوا لي شنو ندير لكم في الفيديو الجاي. وكان معكم سعيد كريط. يلا اخوتي، تشاو. بالنسبه للناس اللي بغاو النمر ديالي ديال الواتساب، انا غادي نخليه لهم في الديسكريبسيون، يعني في صندوق الوصف. يدوزو عندي نصيفط لهم هاد الصوره اللي عندي هنايا في اليوتيوب الا ما كانتش واضحه.